السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. جايب لكم قصة طيور شلوى. القصة هذه في لها احاديث وكلام كثير، يعني كل واحد له كلامه، يعني كل واحد وله تأليفه، بس هذا اللي انا اعرفه بقوله. فكانوا 3 صغار، زين، كانوا عندهم ام وابو وجدة. عاشوا، أكبر ما فيهم عمره 3 سنين وأصغر ما فيهم يرضع. يوم من الأيام ماتت الأم. بعد موت الأم بعدها ب6 شهور مات الأبو. بعد ما مات الأبو هنا خلاص عاد ما بقالهم إلا جدتهم راحت للناس تستلطفهم، قالت لهم ما عندكم أكل لطويراتي. فهنا عبد الكريم الجربة قال جيبوها لعندي وخلوها تسكن بجنب بيتي. فعبد الكريم الجربة هذا أمير، زين، وسكنوها بجنب بيت الأمير. جابوا الجدة اسمها شلوى وجابوا عيالها طويرات. فأول ما جم هنا سكنوا بجنبهم. صار الأمير كل ما يجيبون له خدامة أكل ما يسمي عليه لين الخدام يودون أكل لطويرات 3 وشلوى جدتهم. فهنا الأمير صار يأكل، ومع مرور الأيام كانت بتصير حرب. هذولكم اللي يبون يحاربون عبد الكريم الجربة. قلت لكم إنه، فخلونا نقول إن هذول اللي يبون يعادون عبد الكريم الجربة، خلونا نقول دولة تركيا أو أمريكا. فتجمعوا ويبون يعادون اللي هو عبد الكريم الجربة، وكانت القوة كبيرة والجيوش وعددهم كثير، يعني أكيد يبون يجلدون عبد الكريم الجربة. فهنا خشوا وقام بدت الحروب، وبعد ما بدت الحروب ماتوا نصهم بقوا. فهنا واحد من الطويرات ال3 هذا بعد ما كبروا، واحد من الطويرات ال3 قرر انه يخش ويسفك بهم ويقطعهم تقطيع. فلما خش الأول قام يقطع بهم تقطيع، وقام يقطع إلا شافوه اخوان 2. فهنا قرروا يخشون معاه، وقاموا يقطعون بهم فجأة كذا. بعد ما كانت الغلبة للي ضد عبد الكريم الجربة، فجأة كذا انقلبت الغلبة لعبد الكريم الجربة. قلب الطاولة على قولاتهم. هنا خلاص يبي ينتصر عبد الكريم الجربة، وثاني يوم الصبح اللي هم منتصرين عازمين الجيش. ومن بعد سموهم طيور شلوى، ما ادري شلون بس سموهم طيور شلوى. فإن شاء الله أن وصلتكم القصة مضبوطة وحكي مضبوط. فإذا جاك الحين واحد يسألك وش سالفة طيور شلوى وكذا، هذه سالفتهم. كانوا فقراء، ماتوا، صاروا يتامى ال3 ذولا. وبعد ما كبروا مع جدتهم بعد فترة صاروا بجنب بيت الأمير. وبعد ما كبروا صاروا يروحون يحاربون مع الأمير. وبعد ما حاربوا مع الأمير هم من بعد الله ثم هم، يعني كان لهم الفضل الأكبر إنهم ينتصرون على الجيش اللي قدامهم. فهذه السالفة. مع تحيات أبو نايس. هاي اللي ما فهم القصة صح يروح لليوتيوب يكتب
قصة طيور شلوى. يمكن ما شرحتها زي عالم الناس، لأن تعرفون الجو لما يختلف على الشخص يعني أكيد يبي يجيب العيد ويخبص مدري وشو. أنا وشو إني أول مرة أطلع أقول قصة بالحديقة وبنفس الوقت بعد يعني شيء جديد علي، أول مرة يصير معي. فإن ما حد فهم يروح أبد يكتب باليوتيوب قصة الطيور شلوى تطلع لكم. بس أنا عطيتكم زبدة القصة، عطيتكم أهم معاني، أهم حاجات. اللي مهتم بالتفاصيل هذاك اليوتيوب مفتوح، راح دور القصة وافهمها زين. مع تحيات أبو نايس، السلام عليكم.